هل حضرتك شايف ان الورقي او البرنت ممكن يعمل عودة ويعمل كامباك، ولا الاي اي او الذكاء الاصطناعي بما اننا يعني لازم نتكلم عليه هيشيل الصحفي وكله يبقى اوتوميتد؟ دول سؤالين ما هم يعني هو مش عكس بعض، ممكن يكون شويه بعيدين بالظبط، عن بس انا بعض. عايز اخد يعني انا اخد فاهم. الدماغ. طيب الصحافه كبرنت غصب عننا بتتراجع. المطبوع. المطبوع اوكي، كويس. مش هتعمل كامباك، صعب. مش هتعمل عودة. صعب. ماشي. صعب. وهي موجوده في دول بمعدلات عاليه لاسباب ليها علاقه بالمناخ والسياسه يعني مثلا موجوده في دول الخليج اكتر كمان، يعني من ضمن، وده مفاجاه ان في دول الخليج لغايه دلوقتي في صحف مطبوعه بتستقبل اعلانات كبيره، لان الاسباب ليها علاقه بالسياسه، ان هم في النهايه دي بتمثل مصالح ناس واللازم. نفس القصه في مصر، الصحافه الحكوميه وخلافه، فانت في النهايه هيفضل في ناس موجوده وبتبرر وجودها باسباب مالهاش علاقه بالبزنس، يعني مالهاش علاقه بالربحيه، يعني بالتالي ما فيش جرايد مطبوعه دلوقتي جوه مصر بتكسب، يعني لو هي ده انا بقول لك خبر يعني. ونفس مفيش جرايد مطبوعه في مصر لو بتكسب؟ لو ادي لو هي كونتنت اهو. لو هي مطبوعه بس اه ما فيهاش حاجه تانية، لو هو بيقدر يخلق عوائد من الديجيتال، ده موضوع تاني. وخلي بالك في صحافه بير السلم، انا بسميها كده يعني، وانا بحبش المصطلح ده قوي لانه عاده بيتم استخدامه بطريقه غلط، بس لا، ان حد صحفي في جورنان يروح يعمل موقع، ده كتير قوي. وده كتير. فدي انا ما بعتبرهاش صحافه، يعني ده واحد بيعمل سبوبه يعني. بس ممكن موقع ينجح. دي قصه بقى ايه. انت يعني انت شخصيا هتحط فلوس في موقع واحد صاحبه، واحد عامله سبوبه يعني؟ انا ما بحطش فلوس في مواقع صحفيه، انا كمحمد لاسباب تانية انا بس يعني. بغض النظر يعني، انت دلوقتي اعتبره مش موقع صحفي، اعتبره موقع بيعمل حاجه تانية او مشروع بيعمل اي حاجه. هل هتحط فلوس في مشروع صاحبه موظف في حته لا و مفيش تفرغ يعني. لا مش كده وبس، ده في مشكله في الاسكس، ان هو في النهايه بيعتمد على الشغل الاولاني انه يمول شغل التاني، ان هو لان شغله التاني مش مسمع، مش مؤثر، وبالتالي يعني قصه طويله شويه. طيب عوده لسؤالك، هل الصحافه الورقيه هتعمل كومباك؟ انا شايفها صعبه شويه، وشايف التحدي الرئيسي في التحول للديجيتال، يعني خصوصا ان كل الجرايد دي واحنا وغيرنا موجودين على الارض، وبالتالي انت محتاج تعمل عمليات تحول محسوبه عشان ما تلبسش في الحيط، لانك يعني مثلا بالنسبه لنا عملنا عمليات تريننج من اول، من هتبتدي تكتب للمواقع الالكترونيه، فبتعمل تمارين على المواد التفاعليه، تمارين على الكتابه على الاي سي او، تمارين فيما يتعلق بازاي تعمل شارتات وجرافيك وحاجات بالنوع ده. عملنا تمارين على صحافه الموبايل، الجيران كله خد كورسات صحافه موبايل عشان نطلع. مش كل الناس اجادت القصه، بس في النهايه انت عايز تبتدي بالناس موجوده وتبني عليهم بعد كده. عملنا تريننج في الذكاء اصطناعي، لسه ما طبقناش حاجات في القصه لان محتاجه بنيه وناس تشتغل عليها وخلافه، انما كل حاجه بتعملها عليها تريننج. حولنا فريق السوشيال ميديا من مفهوم الابلودر القديم لمفهوم السبيشالست بتاع السوشيال ميديا، وبالتالي في عمليات تحولات. بقى عندنا الديفلوبرز بتوعنا مش بنعمل اوت سورسنج، فتفاصيل كتيره جدا. جرافيك ديزاينر بتاع الجروب مش جاي من بره، وهكذا. فانت خلقت وظائف كتيره وبتكلف مصاريف بتعمل كتيره. مصنع يعني. وبتكلف مصاريف كتيره، وهو ده التحدي، ازاي تعمل ده برشاقه، يعني ازاي تعمله من غير ما تلبس في الحيط. الاجيلتي او الليونه يعني. من غير ما تلبس في الحيطه.